نتواجد بالنسخة الأولى للمنتدى التوجيه المدرسي والمهني الذي نظمته جمعية قدماء تلميذات وتلاميذ مدرسة صقر واحد، بطبيعة الحال بتنسيق مع المديرية. بالمناسبة أشكر أطر التوجيه على الأعمال التي يقومون بها، إضافة إلى الشكر كذلك موصول لأعضاء جمعية صقر واحد، حيث بادروا من أجل تقديم خدمات للتوجيه بالتنسيق بطبيعة الحال وإحضار مجموعة من الطاقات والفعاليات وتلميذات والتلاميذ سابقين لثانوية محمد السادس. والهدف الأساسي والذي نريد تحقيقه من ذلك فهو تشجيع التلميذات والتلاميذ عندما يلاحظون نماذج يعني تتلمذت بداخل هذه المؤسسة، وحاليا تبوأوا وهم أساتذة ودكاترة جامعيين وتحملوا مسؤوليات في مختلف المصالح، ذلك سوف يشجعهم على الإقبال على الدراسة وكذلك الحصول على نتائج متميزة للتسجيل في مختلف المعاهد العليا. هذا المنتدى إن شاء الله اللي كنتمنوا أنه يكون في المستوى وأنه يحقق الأهداف اللي مسطرة به. إذا خير ما نفتتح به هذه الصبحية آيات بينات من الذكر الحكيم يشنفها على مسامعنا التلميذ اليوسفي، فليتفضل مشكورا. من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. شرف افتتاح هذا المنتدى الأولي الذي تنظمه جمعية قدماء مدرسة صقر بتنسيق مع الجمعية الوطنية للموجهين وأطر التوجيه بالمديرية الإقليمية، بطبيعة الحال تنسيق مع مصلحة تأطير المؤسسات التعليمية بالمديرية من أجل إخراج هذه النسخة الأولى للتوجيه التربوي والمهني لفائدة متعلمات ومتعلمي منطقة النيف أو دائرة النيف. بطبيعة الحال ربما الأهداف أو الخاصة لمثل هذه المنتديات فهي تتغير أن نوجه وننير طريق التلميذات والتلاميذ كي يختارون يعني ما هو أحسن بعد حصولهم وتفوقهم الدراسي في مختلف التخصصات وحصولهم على معدلات مرتفعة حسن أو حسن جدا. أتذكر يعني سنوات دراستي بهذه المؤسسة محمد السادس، أتذكر بسنوات اجتيازي لشهادة التعليم الابتدائي بآخر قسم في مدرسة صقر. أتذكر ظروف إقامتي بدار الطالبة شخصيا كنزيل بدار الطالبة، وبالمناسبة أشكر وأترحم على روح مولاي عمر الذي قدم لنا خدمات جليلة من أجل استمرارية ومن أجل يعني استمرار في مسارنا الدراسي رغم التحديات، رغم الصعوبات، رغم مشاكل مرتبطة آنذاك. فقط هناك بضع ساعات بالنسبة لي الضوء، تنعقلوا الموتور ديال النفط يخدم بضع ساعات، 3 ساعات، ساعتين خلال الليل. فكثير من التلاميذ في هذه المؤسسة وفي غياب توجيه جيد يعني أضاعوا يعني مسارهم مسارهم الدراسي ولم يصلوا إلى ما كانوا يستحقونه من خلال يعني النقاط التي حصلوا عليها في هذه المؤسسة. وأنا جد سعيد أنني أرى مثل هذه الأنشطة تقام في المؤسسة، لأن تلامذتها يستحقون أو يعني يستحقون مثل هذه المبادرات
ونشكر مجددا السيد حسن الزووي وكذلك مستشاري التوجيه الذين يعني استطاعوا أن يخرجوا هذه الفكرة إلى أرض الواقع. إذن فبالنسبة للمؤسسة فنحن مستعدون للتضحية بكل غالي والنفيس من أجل هؤلاء التلاميذ الذين نحبهم من أعماق قلبنا، فلولا الغيرة لما رأينا مثل هذا المنتدى في هذه المنطقة. أضف إلى ذلك أن هذه المؤسسة تسخر بطاقات يعني لا يستهان بها، ينقصها أن ندفع بها إلى الأمام. ففي السبت الماضي قام نادي اللغة الإنجليزية في افتتاح هذا الفضاء الذين تتواجدون فيه بمجموعة من الأنشطة أبان فيها هؤلاء التلاميذ على علو كعبهم وباستطاعتهم الوصول إلى مراتب عليا وعليا جدا. أذكر بمقولة لإينشتاين، يعني هي مقولة أحبها جدا وأضطر أن أقولها بالإنجليزية لأن إذا ترجمناها ما غاديش تعطينا ديالها. Einstein once said, "Don't try to be a person of success, but rather try to be a person of values." القيم أقول. إذا نصدر على القيم فهي كل شيء. اختزوري استسمي شي جانا ديالي اللي غاد مداخله ندير شرات نغمس خطر امزوارو اللي غاد السنين مره الشهر المديريه الاقليميه الناس دغري السيد المدير اريد تردد ولو دقيقه ولو ثانيه خصنا صاحب ديالنا نسشرايا انك يدان يبريد وداس النية وسنغ داس يعاوني شيران مرحبا. المدير السي حسن وقيله بلاتين سنين بلاتين الشهر لان ديك سيلان الا ديك انت يبقى فنز يقتاز ولا ديك سيلان لان او دقاتي بشما لما فعلا واش نصنط يدان حال شوي ونفرد دار 9:30 الا السي حسن الاساتذه سما في انورمون بليزير باش كذا في الاساتذه 8:09 نقيم انا نخدم ندير شمال غتبداو غدا يتدرس وريد يدرس يستوالو ولا يني يدرس ويلا الناس فاهم لانه انا كنت نبغي كيستيري بوتيك شفت مديري مشوار ديال تدري من ناحيه الطوناليتي اديتها في مدنا نخدم نسلبي لي فولا التدغي ديال القيم تي خاطر السي حسن ريال سنين مرغود وين غاو كيوسن وين غير نخدم كله يمكن تما تلاحظ انت كدام زوالو تنايا تيمسمونين النيف امونت كله يضغط النشاط امونت كله يضغط توري لان توري ضغط المناخ كله دوز ديالنا تريت سكراينا تريت ولا نداك لا المصلحه العامه يمكن ونمو غرامكو الا شاني محن نيغروس الى قد يسينا تيسر ستيا باش غادي يخدم المصلحه العامه وبالخصوص المصلحه اللي شيران شراتي يعني شخصيا انا نبغي شيران الناس صغير وهلي نبغي ديك نبغي الاساتذه وهلي ويني نبغي شيران الناس صغير وهلي السنين مير الجمعيه تمسموت الاطر التوجيه الجمعيه نبويا فرتمسموت نبويا فرتمسموت نتاسورت او الاثني نمساولي تسنا شكون هي يعني داك يوم مشيت يوله ما يدغرنا وكلا جيت مازيرت هوان مشوار نغيا نكسخو بنواطوية مازيرت اتنسفسيس ولا يني ادوراس نزايد وناي غينا دي السكرشي حلاني سكرت وناو دولي غين ولا غينا هاشم الرزام الزوغ تعاون اختي في ستي ارسني مير القصبة ميتيوريت ما يمكنش تسكرتي يونيف تقريبا وركت عاوين القصبة الميتيوريت ني غاس نتغرير ني غاس نودي هاد جيخ كل كشريك وخوري يدير مشاور شكون اللام دايا عاد اللام ابدا يكون يحتاج هذا التيم. السلام عليكم. ديكتي زور خشار ربي زورا خدو داتاخ اذا نزوري مولانا داتنا نكي الليس نقولوا ما يدير
هذا ونين ما يتمسخ ما يدغي فيك كان ما يدنولا ما يزسولا خراوين ولكن راه بدو سوا لنا المقرئ امصان انك يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم ما ديال النفقه الرزق اين اللي تيتاموا لنا خصها تثبتوا هاد ماشي يديروا ديال الرزق الرزق هي العلم هي النصائح هي توال الروان هي توال كل شيء الرزق اين تيتاموا لنا او دولنا ملي تكبري دخلت في السفغوا هذا الرزق اللي او نكين الناس بويزلي يخدر بيديتو هي الخير والدروريخ هو كاع عقلني ما بنسى دي فرس وين لا ما يديمسوا مي الا جو بروفيت لوكازيون اللي خدت مزيان نوال النف تريخ الشكر بزاف يول لقايد كاغورن لقايد حمو ازواوي نتايا يدي ساهم من قال لك جبن شراتي نص المدرسه جو سوي بارمي لي جون في نيجون تاغورس بالبنه يعني دخل مجموعه ديال الناس اللي راهو شراتي النون تتخصيها الغرينت اللي وحل كاسني ولا مثلا الناس اللي شا الناس نهات مش تصغر انت شراتي النون انت ما زرت هاني شيرنا تقاد غرين هذا كيقدو غول هتقداو انت شراتي النون انا وراو انا دو ندو غول ما زرت يسور غرين شراتي انا تدو نخدم وراو من برا هو الصغار انت شراتي فتعيب الشرا انت ما زرت بس خبا كالوريا 79 على فرصه تزايد ما كوني نقولين ايوا نسول l'ISCAE, il y a l'Institut supérieur de commerce et d'administration des entreprises. Donc on se diplôme l'ISCAE, خدمة أول خي خراوينو من بعد جيت وفي وريكرت شيراتين كل شيء غرانت ما كاين غير غوش تي شيراتين غرانت مزيان جي ترافايي دغيا تلقى رئيسة قسم يوت شي وزارة النقل 2009 عايد خستوري عايد خستوري امسخ الماسترينو فتيسين يسديك للعزيمه نقول بلادم هذا العلم رغم السن لو سافوار نا باداج اطلبوا العلم من المهدي الى اللحد درو نتينو ديال لا تخاطر تمزيت لا يحملوا ويخسروا صغرت ما كاينش هنا يخسر بلاد ما ديرها دونك عايد الماسترينو كليه الحقوق وكذا سيسيلا انت تيديوتي الهم من كل شيء الدنيا فغيكي مده تسلم سيسيلا يرومي سقنت يدير يعني نون سا بورت بونور كيسك سا في دير هاد تمطوطيني تكانتي سليت تمطوطيني تالون الراو تمطوطيني تكان فرحي تدارس تمطوطيني توتي الغرب داس نتيني تام تدارس ماشي مدير داتي نتايا تدارس تام تدارس سليت اذا الام مدرسه اذا اعددت شعبا طيبا الاعرقي كل شيء تبلغ السلامه وكيت يدمواتون بالاخص تيشيرات السم نادي الدخل حسن هو تخوت الشراره اي الدفاع عن الناس تيسير صغرتيا اذا راه كنت كنتي يميد ديال امان هو العلم هو تيسرح بنادم افادي زيد هذه الدرس اذا قلت لك انت خو تكلم مش انا معور درتيني كاين رسوله اختيار اتسرتي ناخذ المستيا تغرى تردات ازور غرس النهايه دي فرد السامان يكمل رتبي زايد يدير توزن تشال رجال هات بنادم الا نكواشال ريت دوكواشال داني تقولوا نكد غير كتفرح ليك الدرس دا تشكر الدكتور حسن زواوي الذي ديسيرني انك كتوثق ولكن يقول لك لا الرساله ان يوم سكسيميت نصيخ هي تتمنى غادي خديس ولو قسط بسيط باش هذا التجلوب جو بونسيوي يشير لك هذا خصك تصنت كذا في الجامعه الوغ نك غير هاتين ايتسكال البريمير المهمه اللي في عمليه الطاقه فمات طلبيات من السوق لا بيس لو تغور المهمه ايوا البكالوريا داتي 2001 لونجلي لا فاك كناس ابري الماستر يفاز تخدم الاخوانيه تروازمان 3 سنين الى حريق الدكتوراه دوغ الانجليز خدموا الانجليز المانيا ابري طبعا دوغ المغرب لو بريسيزون كنا ولا ضينا صراحه كليه الادب من جامعه الملك الخميسيه الوغ راه غير في سنه الحوايج سواء غير في لورينتاسيون واخا الا غونا ضاعتين موجه الى الكليميدويه غير دينا الحاجه في لورينتاسيون شكون كل وقت هذا نقرا دور كنقرا مزيان هذا التوجيه قادتي مزيونه ديالي ملي حبينا غيوجهنا مالوريزمون لو قلنا التوجيه نقدنا غدا غير هلا ندوز وحدين يدغر
يور نزلا كنا وتحا نوية الباك استنقاتي هذارين نتوصلوا فاك نرشي الماس دياتين المهم نفقد ولكن لا فاك ديال البحر خطر دويات داك لورينتاسيون اللي سي يوهنا ديسيا الشبلة الور لا فالورينتاسيون تاعتي مهمة بزاف دايما لورينتاسيون وليد غير الموجه هذا يساوي خصها تسفلتا ويصير في الجماعة التري اشكون شحال من الدنيا داك التيني دغيا مثلا مشاو تيتلا ميديسينا دور تصلح الفرحه اللي دايرين مثلا انجليش كلاب ده هاتين لي سيديا او قالت لي دونك تسنيمي غلاساتي ديال كيبان الناس كبايات تخدم التخاطرت يخصت سمعت تقرا لي سيديا تا فرنسيس انجليزي تا انجليزي تا شكون تا تايقلنا لا لونغ المهم نيمات الحال ديال هاتين مي المغرب واخا المهم الفرنسي تبدا الدحال شوي سول تخدم الوغ مثلا تا فرنسيس غير باش تدوت مثلا سي نهار واخا تغريت والسين غميم كيف سين تاع فرنسيس هاك حكار نقط حكارتي فين لقات منا لقات كذا كذا الوغ شات لا فالور شويه الكومونيكاتور باش غير السمازيغ تعرف شات لا فالور شويه الفرنسيس الانجلي وعيد انا جمال كنموذج من الاخوان المنطقه اللي تمكنوا انهم ينجحوا رغم انه ما دارش العلوم فيف لي لاتر مودرن خديمه يعني الا كنتي عارف فين باغي فين غادي راه غتوصل. القضيه ديال تمشي بشويه الناس ويزلي هاد الحيل سحيل اجي الطريق اي الدريو يغولي نيما الزربان ورتنيولي مشتو لي تيسكنت مداز الزرابي بقات بتدا وتزرع يسديت سميح حتيسين دمان ديال ستكات تقولك النافله ورجيت نسوي الخطاب ما عمرني ما هضرت على راسي يمكن قالوا لي لا ضروري خصك تبريزونتي كذا المسار ديالك انا غنعطي ميساج واحد جوج. لو بروميي الانسان خصو يكون عنده حلم يفو غيفي وعاد الحلم ديالك ما يكونش صغير خصو يكون كبير بزاف. علاش؟ باش الا قدر الله تحتي اتهزت النتيجه التي تبين نشرت دي غتتينيك. اما الا حطيتي حلم صغير صعيب انك تمشي ليه بالطريقه اللي خصك تمشي ليه. دوزيام ميساج سي لا ديتيرميناسيون ويسمى ماذا ستينير ستارت العزيمه. غنشرح لكم هاد لي دوز اليمون. انا الهدف الاساسي الحلم ديالي كان هو نولي استاذ جامعي رغم ان بعض الخطرات كدوز شي حوايج كيتبدل. انا من ما كانش عندي الزهر انني نقرا في هذه الثانويه. اخر فوج اللي قرا الكوليج في مدرسه صغرو وكان تما الكوليج. الحاجه اللي بقات فينا ديك الساعات ماشي نقراو في الثانويه لا بقات فينا ان المدرسه اللي هي ما فيهاش تيرانات السبور. نمشي من الكوليج on se posait pas des questions. العلم فين ارفض. انا التوجيه ديالي كان شي شويه بشي شكل موجه ما عارفينوش نتوما عندكم لا شونس انكم عرفتوه. قلت لك بغيت في رجاء الله في ارفض الاخوه اللي معايا كاملين دايرين ليكونومي عمروا ليكونومي. انا شنو غندير؟ انا كان عرفت شكون اللي قال لي في العائله راه ما كاينش طبيب في العائله. وهذه راه لاحظناها بزاف مع الطلبه كيقول لك ما كاينش الكادر الفلاني في العائله بغيت نديرو. علاش غادي تبغي تسد واحد الخصاص ولا انت هو الدوله واش عجبتكم دوله؟ غنمشي للرباط الاكدال غنبغي نمشي نتسجل ديزا غنتسجلو في التخصص ديالي غنحطو غيحيدوا لي الدوسي غيلوحوه قالوا لي انت موظف ما عندكش الحق تقرا. قلت له علاش ما عنديش الحق وعلاش خليتوني نحط الدوسي؟ تزيرنا انا وياه على محل في الاخر تشدينا شي شويه قلت له الا ما كنتيش اخويا ما كنتو ديروا واحد الاعلان ان كاساتذه ولا كموظف ما عنديش الحق نقرا. انا ما غنفرطش في وليداتي لهي ولكن هنا غادي ندير اللازم ديالي والا ما كانتش لا بيرفورمانس ما تنجحنيش. حيدني خديت الدوسي ديالي قلت ليه جوج كلمات. قلت له استاذ تدغينا جمال Néras, vous ne voulez pas que je fasse ce que j'aime. Je vais aller faire autre chose. Mais rappelez-vous de moi, je reviendrai. وشاءت الأقدار أنني رجعت سجلت الدكتوراه في هذاك الماستر لأنه هو مشى دي في دي. قلت ليه الميساج الثاني قلت له أستاذ كتقول لي نقرا بالليل لأن القراية بالليل فيها مؤدى عنها
مؤدى عنها لان خصك تخلص. قلت له مسيو جو سوي ان agrégé d'économie et gestion spécialité marketing, j'ai jamais payé un sou pour la formation et je vais pas commencer à le faire pour une formation que je dépasse sans modestie لان تقلقت. قلت له بدون تواضع ما غنبداش نخلص التكوين اللي انا كنعتقد بانني فوق منه. انا راه بغيت غير ديك الورقه باش نسجل الدكتوراه. مشات قدر الله مشات للسويسي تسجلت في استراتيجي غوفرنونس دي زورغانيزاسيون. قلت لكم جوج ميساجات قبيله ياك. الاهداف هو نولي استاذ التعليم العالي والعزيمه يعطيك العراقيل اللي بغيتي فاش كتعرف فين غادي غتوصل وبشويه لان يوض البولايك تستاغ بزاف تتحرك. المهم كريت جاي حمادي وتولني كندير باك سيونس فيزيك كمل غير مدرسة علوم المعلومات من لا الرباط. كنخدم غير المدرسة الأمريكية بيبليوتيكا أمينة مكتبة استعراض. هذا ما غادي درتي تصور انا تصور غرتي تسمى الحجره شورك وهي نعقد ديالك ما غفرت تصور مشيت انا الناس غير فايت الاداب انكيات سيونس فيزيك علميه ولكن ايت الاداب احبكم لا كنت الاداب اشد مثلا سليفي لي عندنا الا وريت الاداب طارت الباك بزاف سنت يا تشرط السمانه تاع يا المنتدى التوجيه اللي يلقى العلم هون ندير سنين نساول غير في اللي فيليا عندنا الا نطارت الباك هي الادبيه السيره ديال الدنيا ديال شتا دينياتات انا سنين سوال نسول سكرت الجروب نسول سنين تشني الادبيه انا ميرات سكر يعني مقاركم لي حقر هتبدا تاين نسول تايدك كمجيك سكه تاين نسول نقرركم كنردو حنا عيط الحاج تسنات الحوايج من اخرى السيوله ميتتي الحاجه نفرد السيوله يضل يحشم ماشي ضيعوني الناس ولات كلشي يحشم اسلاني في القلعان كنت دير تربت نايا يمكن درتي راه ارتقصا غير ارتقصا في كومبوس فرانس نك كرات شي من الخطاوري فرنسا ولكن نقدر نشرد لغه تسقسا ورغي غادو غتسقسا خصها دير لي مونشا صافي ورديش دير المشكل غادي دمونا كون كدورا مزوارو هاد زعمت اسكاينه غنموري ما يتسشا ورنا دي دمونا خصك ما تدوتي وطن نك لا خصها دي دمونا غتشا افادا دي ساول الغاريرو سلم فهم الحياه لا زعمت يدي خصها زعمت طابور انت في الجمعيات انت في اذا تقالت المسرح داك انت اي الناس كتوز انت فاش انت شراتي انت شيران نكون لا لا والو السؤال ما يبغور بالله الناس وري لا داري تخيل خص السكره ديالو الناس وري لا ليسونسيال بيولوجي ايماجين الناس عندها لا وري ديبلوم تي سبيسياليزي تسمى دي سبيسياليزي باك بلوس دو لا ليسونس باك بلوس 3 تخش انت دغا غولا ارزنزات دغا باك بلوس دو تروم باك بلوس 3 عندي حتى تهرن نقدي غاش ديما ردي غنخدم اللي مشينا انا ويتي ديال الناس حتى كنخف عليا يتيشون ايوا حرو شوي حروش مين زنزينا غور ميلان وريو سباس عندي تيوي الكونكور تخدم تبدا تيوي سكرر به يا به اسمعني ولي غايا اتيتي فرانسيس لو سافوار فير سي تري امبورطون mais le faire savoir il est encore mieux. Il a le savoir-faire, il est faire savoir. ما كيصرانيش تمنعت. إني وين بقول إني ميح ولا إني سندك أشي زايدة ياسكاني إنه ونازيات وازيع أريتك إزري. يعني مهم بزاف حتى هذاك المسار ديال اليونيفرسيتي أنه كيربى على لوتو فورماسيون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد كنشكروا هادو اللي زعما نورونا هاد القاعة من فين النساء أرسكا. ذيك مداخلتي عبارة عن سؤالين موجهة للثقافيين. لماذا غياب التواصل بين الفئات الثقافية والفئات الصعيدة؟
هل هناك أسباب أو مشاكل يعني يواجه التلميذ لكي يتحدث مع الأستاذ، أو يعني ما الدافع وراء ذلك؟ أريد توضيحا هذا. استغل الفرص، يعني تقولون دائما استغل الفرص، وأنا استغلت هذه الفرصة. commercial de la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales de Kenitra. هذا الكونسيبسيون هذه خدمه ديال الطلبه، وكيعجبني انني نشجع الطلبه يتعلموا البينيفولا واري قريب. شكون ديال الناس ملي قريت النواري يقول الناس خساره. الاخت هضرت على الليتر وعلى الادب، علاش ما كنهضروش عليهم بزاف. هي جات الفرصه باش نهضروا على واحد بارتي صغيره اللي في المغرب اللي كيقراو الادب، ماشي غير فاكولتي ديال ليتر اي سيونس هيومان، ولكن كاين بزاف الحوايج، ولكن نهضر بارتيكوليرمون على الفاكولتي ديال ليتر. المهم عندنا اون غرو عندنا 4 ديال لي فاكولتي. كاين فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال، كاين فاكولتي ديال ليتر اي سيونس هيومان، وكاين فاكولتي دي سيونس، وكاين فاكولتي دي سيونس تكنيك. هاد 4 لي فاكولتي كاملين كيتبعوا واحد السيستم اللي سميتو LMD اللي عاد دارتو الدوله هذه واحد 3 سنين جو بونس، اللي هو ليسونس ماستر دكتور. المهم نهضر غير على الليسونس، حيتاش الماستر والدكتوراه شويه سبيسياليزي، حيتاش حتى كتكمل ليسونس ديالك عاد كتشوف انت فين باغي تكمل. لافونتاج انا اللي كيبان لي ما غنقولش لي كلاس بريباراتوار ما مزيانينش ولا شي حاجه، غير هو الحاجه اللي ما كتعجبنيش شخصيا في لي كلاس بريباراتوار انه واخا كدوز ديك العامين مازال ما درتي سبيسياليتي. على بالعكس فاكولتي اون فوا كتدخل العام الاول كدير سبيسياليتي. غنبداو اول فاكولتي اللي هي فاكولتي دي سيونس اي تكنيك، فيها 4 لي سونتر في المغرب، والسيستم فيه كنبداو اول حاجه كيكون واحد الكونكور بري سيليكسيون من الباك. دونك كاينين 3 ديال لي فولي، كاين اما غتاخذ ليسونس ديالك عادي، اما غتاخذ ديبلوم ديال دو اي تي ديال ديبلوم يونيفرسيتي دو تكنولوجي، ولا كاين المهم كاين ديبلوم دانجينيور. وباش نزيد واحد لافونتاج ديال لي فاكولتي، من بعد عامين ديال البريبا كتوجهوا نتوما لي زيكول دانجينيور. حتى في لي فاكولتي كاينه هذه الامكانيه، من بعد هاد لي فيستي الفاكولتي دي سيونس تكنيك كتاخذ واحد ديبلوم سميتو دوست ديبلوم فاكولتي. ما غنمشيش نقرا ولا شي حاجه. الحضور في لي فاكولتي زعما ضروري مهم، ما نقولوش زعما غير نمشي نقرا في الدار راه كافي، راه ما كافيش، ولكن لونكادرون ديال البروف راه مهم جدا. غندوزو للفاكولتي ديال اي سيونس هيومان اللي كاين 14 فاكولتي في المغرب ديال الادب ليزاسيون وسوسيولوجي. يعني كما قلنا قبيلتي المغرب ما محتاج غير لي زانجينيور ولا ميدسان، راه محتاج دي بوليتيسيان، محتاج بزاف ديال لي بروفيل اللي من غير انجينيور ولا ميدسان، واللي للاسف المجتمع كيركز عليهم بجوج وكينسى الدور ديالهم، الدور ديال الادبيين في الرقي والنمو ديال ليسيون جوريديك ايكونومي. حتى هي عندها 14 سونتر في المغرب، وفيها حتى هي كتقسم لدروا فولي، كاين دروا فرونسي ودروا اراب وليكونومي اي جيستيون، كيما السيستم بحال الفاكولتي دي سيونس فاكولتي جوريديك. نهضروا على واحد البروفي اللي هو سميتو BTS. كتعرفوا الBTS اللي هو بروفي تكنيسيان سبيسياليزي، فيه 2 سوبيريور جو ميكسكوز، فيه 22 فيليير. الزول دغير سولخ في العمدانات السر الثانويات محمد السادس للنيف خف التوجيه. الصراحه دانا السر نيه تحلا اشكو قبل ديالو دانا التوجيه نستافد نيه بزاف. عامر كني كتكخت غلطك التوجيه يندور 5 ايام علوم شويه غلقت الادب ما غشكور فيهم الصراحه نيه ورفهم ولا من التوجيه اللي غلطي اللي جس غلطه دايد نستافد نيه بزاف شي ينطاو سوين. زولاجي من الدوكال ليد بن حماد المقدم، طالب زي المدرسه الفلاحيه مكناس. انتدى سدا تغرى الجمعيه القدماء تلاميذ وتلاميذ المدرسه النيف غرانا غدا نحيط بانسير توجيه تلاميذ يقرا ضي لسين محمد السادس. انداد كاين تمثال المدرسه الفلاحيه اندات تلاميذ داد محمد السادس راسنين تيني هان ميلان ما يدغينا تسكرن طارت الباك هاكين طمس الباك لنا ما راديش تسكرت
ديال الحاج تيطنين ديال نفاد التلاميذ ديال الجنوب الشرقي ورنق بانه الا وصل النقص بزاف في التوجيه هي دستوي تنقاطي حلان دستوي النتائج حلان دوانا ولكن الا وصل النقص في التوجيه ديال الحاج تيطنين ديال غير تحقرني فونس داك التينين كاين ايوم زغ الباك صافي قد وصل لافاك واش دماغنا دمرت وهلا يخصها تدوت تينيت المهندسين دوانا ما يتخرجني ضربات كازا مراكش يمكن ناس ما يتسينا ليش تخرج المهندسين هي طوري ديالنا يخصها دو عاود كاين ادغرا هذا مزغلبا كنا دفعين المدرسه للمهندسين يسينا في داساس تفاح وكش ما خصيتي الانترنت اينيش قلبغ باش هذا وين كاين اني اللي غاود كاين في نفس المستوى ماشي نيتني نضيع رباط كازا دوانا هيات لنا هذا قران المدرسه للمهندسين الجنوب الشرقي هذا والو المدارس للمهندسين والو هنا ولكن نكون خصنا ندو اثنين تيني خصنا ندو نكون انني المدارس للمهندسين غردينا وتنميرت الزول زيزدرا الزول هشام الزول كل مدى التنين يمشينا تسنمسا نملاقاي دي اجتماع زيارة النيف شكون السيريا المنتدى نسميه منتدى النيف للتوجيه نغد لو فوروم دو لورينتاسيون ديال النيف اشكو تساعة ايد بدون شران دا التيني متى يبردان متى تودرت الدنيا يتغوري نسن مادام التيني تيزوري نقود تزورين قداش فوت الداد الفكره تقريبا واخا خدمتها نخدم كجمعيه قدماء تلميذات وتلاميذ مدرسه النيف وهليايا تاثير التوجيه ولكن باش نسكر المنتدى تيراد غيدي نايد تنسكر ولكننا غنغيفس يموينا من بين الخلاصات نعبد ربه المتواضع انه سي زمان ايضا نخدم العمل الجمعوي كذا تيني غاودي ورياد نغي واش غنوالو نيغي ميدي السير كواش لي سيرت ونيغي ميدي تدو ديالي شان توري زدين ني تقولوا لنا مغوري تيلي يلاه تريحلا نخفتو درتني مزداغ نغتو درت نشير ني قران نغتو درت نتو تمين نغتو درت نشيراتيني داتيلي اذن ان تلقى الشعارات نقدر نتزلع قريتني كودين مغور لحلات رخفتو درتني مزداغ نكودي بعدا شخصيا اريد تتفق ايضا توري نراديك تيزوري نسرسي الاهداف خطر ننا يا ودي نرايا الطاقه الايجابيه يشيرن تمازيرت النيف دايرتي نختا مازيرت النيف هات دند يشيرن نزقور الاعداديه نزقور الاعداديه الثانويه المصيصي دند يشيرن نحصيه يعني جمعيه تلميذات وتلاميذ قدماء تلميذات وتلاميذ مدرسه النيف يمشي داغني الصباح النيغات قدماء تلميذات وتلاميذ مدرسه النيف اشكو تكتيت زمان باش هادي اتيزير كلشي زمان دادي تدو كلشي هادي غريو النيف دادي تدونايت الحبيبات غرنيو النيف دادي تدونايت تيزاد غرنيو النيف دادي تدو كلشي والنور دينا دي غريو النيف دادي تدو دي الزري الشهاده نسيو النيف يعني تيس خمسه تقديمت اين غادا غيوتنا الليد كجمعيه نفغر نخدم اجتماع زارنو النيف كلوت سوا ايت الحبيب سوا عمار سوا ترقوا ولوف ولا ايت بن سعيد ولا مجان ولا ميماريغن اي مدرسه اللي يحتاج الجمعيه داتا دازار سندو دونك ما كانت رسالتي خطرين ان الطاقه الايجابيه ان نسون غدا نسوين جمني مشينا غير نشيران غدا من يغفا ونسنا ديزير بان يغيد غورسيلي مالي حلان مشيو من سمايد غورسيلان لان غاخفن بناتي زوري يضغنا لنا يشيران تشيراتين تفاعلني من غمزيان رغم انه يسيو دا غسام كارو التيني غمزيان السام كارون تغوري السنسبيت يشيران على العموم دات الدون ستميزار نسن يصفرحا بزاف ان قيمان يشيران 9:30 ل10 وريم مشتيقه ودينا كنسول القاعه ارجوج ونص باش هذاك قيمني يشيران ورسلاني لازني دي سنس ولا يمكن تجيو الناس نغفاون سيت سنين غميس حلان اللي حتو هي الطاقه الايجابيه لا نغور الاطر الموجهين لا الاساتذه لا الطلبه النادي الدنيا المدارس العليا لا وين لين السياس لا وين الطب لا وين الفلاحه لا يشيران تقريبا كله الدند ولا اني واخا نديني ويجي عراق نخدمتيني ويا الرباط الدار البيضاء مراكش دوجده ولا اني كلتني اشيران تمازيرت ايدي انا شكو ننا نريد ناوي شيران تمازيرت نني قران ناوي الاساتذه تمازيرت نغد الاطور تمازيرت ني غران دون يصفر حاختي انا دور نختي لي تمطوتي مشينا تي الاخوان الصباح كلوت العزيزه وقمني الناس نمي رختي جان ان تمطوت من تي وتمين تي مزورا ني غران الى المنطقه باش هذاك تيني زدغ اجمخ حشاخ كسختيني كسخ ورغم ذلك غريخ غرخ
غرخ اللي نقولها غير انني تقولها نغرا يا سي احمد جماليا الاستاذ جامعيه خطر مثل المنطقه اوريجين تا سيونس مات لا اوريجين تا الفيزيك وهو هي الليتر ورغم ذلك ينجح الحياه نسني ورغم ذلك لانه الريغي شيران نيجا الاداب العصريه ادي غير نسور غرس نتني الافاق تيشيراتين النغور نغير لنا السناغ يعاون الجنه التنظيميه تيشيراتين يا الفيزيك يا الانجليزيه ماذا انتني غون غير شيران ناني شيران هادنا راس تخين ملقاي ولا اني ميسن ميسن وهليه يا دا تسوالت شي شيران اللجنه التنظيميه في ساعه سيرتي توريز دين لان يمكن تسمنا غيو التنايت يسمنا غيو الهم هو انه سنغدا نيري ادي ينجح ويدغل النشاط داكاس نتشيت الطاقه الايجابيه خصها تنتفت المعلومه باش هذه سن ما تيبردان ما كان ان غيمياس نتوفيا تقريبا توفيا ناس نو كيبردان كلنا الا نطارت البكالوريا خويا نديك سندغي الى قايد ديوتا وغجيم ديال فنس نغد لونطوراج نس باش هذه سن ما تورير هذه السي الحياه نس ارتيني غماس مقرا كون الشرايا اذا مقرا تغريت أرد هات هولاتن أتننت الإخوان الداخ لا النائب الإقليمي لا المدير الثانوية لا وين كنت تدخل كله لا الأساتذة الإفستين الرشيدية نتفق كله خفية الحاجت القيام لي فالور أشكون مقرأ تيجيت طبيب مقرتيت المهندس مقرتيت الأستاذ الجامعي مشور غورش اللي نت القيم الكونية مشور غورش اللي نت القيم الإنسانية مشور تيجيت فيان مشور تيجيت الإنسان هاتي شقال حلنا مش تيجيت طبيب خطر ورتيت اونيت نغدير تيجيت اونجاجي نغدور دات تيليت في خدمه الصالح العام هاتي يمكن راس تصليح تيتمازيرت مش تيجيت المهندس ارتشرت نغدات طمز الرشوه ارت خربقت بردان هات راس تخدم تيتمازيرت اذا كوريد دات المهندس نغدات تغرت نغدا ديال الهدف وانما ما رديت يوفيان أديه تفوت كيختي داس قصا غير شراني دان الزروي الكونكور داس نتينيا نسقسا داس نتشقوا داس جاوب نشوي داس نتينيا ما يتري تدغي في التنين داك تموت ما يتري أدغي في التنين داك والو استرديت زريتها التنين إلا عن ثلاث إما عمل ينتفع به إما ولد صالح يدعو له او صدقه جاريه باش دور تمت توريد ننسير ورديكس اللي الا المادي الا مادي تسمى تخلوت يجر لا مادي المادي دوماج ان العولمه تيويا فجان تيويا مضال سميديان مادي حتى لا ماديات سي اكسترا اوردينير نيت نتاي دا غيكي نيت نتاي دي سبوروز نيت نتاي دي غيناد يون ووالي زديك نتغيتا دي يانو ربانا ديال التربات تدو مزيان ارتمناه تيشيراتين ولا يشيران وبالخصوص تيشيراتين هادو ريالي الهضره المدرسيه ارتمناه جميع الفاعلين جميع الفعاليات سواء المجتمع المدني سواء الفاعلون التنمويون كله ادي نفوس يفوس من اجل تنمية مستدامة حقيقية ما كانت تنمية مستدامة حقيقية هي التنمية نمو غوريلا لا تريحلان خفتو درت نوفيان Je veux un développement qui a un impact positif sur la population, sur l'être humain. Et non pas un développement déséquilibré. Et non pas un développement qui pourrait détruire soit l'homme, soit la nature. Donc un développement équilibré. تنمية متوازنة. باش متوازنة خصها تديلو فيها نتارا ديك المركز. أي نتسيرت réfléchir, décider et agir citoyen, être humain. أيدي بن كرسنمير كل الشركاء سواء المديرية الإقليمية جمعية آباء أولياء تلاميذ الثانوية محمد السادس جمعية الأطر الوطنية للتوجيه جمعية بوغافر جمعية تاسورت قصبة ميتيوريت الفيدرالية الجمعيات
منطقة النيف الفيدرالية السرية التوري تزورار ترتنين سنمير شيان سنمير كل جنود الخفاء ورادور نتينيو ديال سيسمنس لأن الإخوان خدمن سياسة طريقة اكسترا اوردينير لأن باش تسيرتي داكايور دو مناصف غدايور هاتوري وهين اركسني مير هشام زيزدرا ارسني مير موقع زيزدرا ارسني مير اختيوري نتقاتي زديق ناس دي هشام الناس الصباح الناس بويزلي الحيلس الحيلة يتاليو وداري غولين إما زربان ورتنيولي واهلين الإعلاميين نغدوين تعتبر الإعلاميين الدنت سياتوري يزربن راني هولنزيش تحرق يبريد هشام سيماي ديرا يرزم زيز درايا نبدا اين تمساوالي يمكن كيدي انا مزوار ولا ميدي انا الروبورتاج نتدم العيد ارتدون سمح ولا اني يختسنت ما ينتريد تيسين تودا ستدوت لا الاعلام لا يشرن لا تشراتين لا المدرسه لا توري ان تقولوت يمكن اتعثر شويه يبريد ولا اني ونيت تهيون الاساس ورند يطر اشكو دغاس هي الاساس تولاتن اركسني ميرغا ازدي هشام ارسني ميزغر زيز درا نيا يوسن باش اني يقولوا توري تدخل له تمادال تنميرت نشيجان عاود غاوني ويسين اديني جوج واحد أجي يوم يتغمى القسم أقول لك قال لي